Azul, assalamu alaikum, bonjour tout le monde. اليوم حنهضر لكم على واحد لا بلانت اللي نحبها بزاف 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 اسمها البوكارنيا. شوفوا الرخو تاعها، لا فورم تاعها، لاسبي تاعها. regardez pardon, عندها un feuillage vraiment chouette. On dirait que c'est des cheveux, on dirait que الشعر. Voilà, donc هادية la بوكارنيا عندها plusieurs appellations. بزاف الناس يسموها بلانت بوتاي، وكي تكون كبيرة ارب بوتاي، خاطر جايه زعما كالقرعه. شوفوا لا فورم تاعها، regardez bien. وكاين اللي يعيطوا لها ثانيه لو بي ديليفون. وعلاش يعيطوا لها لو بي ديليفون؟ خاطرش لو بي تاعها هنا فريمون يشبه لو بي ديليفون، عنده لابو لاسبي تاع لابو تاع لو بي ديليفون. شوفوا هذا دوكا كي طاح اللي تكسر لو بو. شوفوا الكراكاج اللي راهو هنايا، على بها يسموها بي ديليفون. وهذه نبته كي تكون صغيره، نبته من دوريجين، الاصل تاعها هي المكسيك في الجنوب، ماشي المكسيك زعما وين كان شويه البرد. لا هذه لا هذه في المكسيك وين كان سخانه. وهذا يسموه لو كورتاكس. هدايا هنا اللي تخبي فيه الماء والمواد الغذائيه اللي تتغذى بهم. دونك هذه هي نلقاو بليزيور فورم. الهديه كان لا فورم تاع لو بي دي فوا هو اللي يجي كبير، وهنايا لاسبي فيجيتاتيف هذا يجي صغير، سا ديبون. هنا عندي اون اوتر بلانت نوريها لكم. هايليك شوفوا هذه لا ديفيرونس بيناتهم. هذه عندها 3 تيت، 1 2 3 تيت، 1 2 3 عندها 3 تيت. فوالا دونك هذه هي. والاعتناء تاعها سهل جدا. شوفوا لي في هادوما دي فوا يصفاروا سي تو تافي نورمال، تنحوهم. هي باش شغل ان بالمي، هي ماشي بالمي، كشغل ان بالمي. واحد الوقت كانوا مكلاسينيوها، لا اليتي كلاسيفيي بارمي لي دغاسيدون، ومن بعد نحوها من تما ولات تنتمي الى عائله اسباراغاسي. فوالا لي اسباراغاسي اللي ينتمي ليها لي اسبرج و لي اسباراغوس، هادو كاع ينتموا لعائله وحده. دونك عندها اسم واحد اخر كنا نهضروا على لي زابيلاسيون، وعندها في الجزائر متداوله جدا باسم نولينا، اسمها نولينا. فوالا نولينا هذه ثاني سي اون فامي ولا سي ان جور دو بلانت. دونك فوالا. ودي فوا كي تشوفوا الشعره تاعها تلحق طويله بزاف. دونك كيما هذه الطول تاعها راهو ابيبري 55 سنتيمتر. هذه ثاني ابيبري الفون لا ميم، رانا نشوفوا ابيبري لا ميم اوتور. مي سي اون بلانت لي فريمون كي امبي لي اسباس. سي اون بيل بلانت. قلت لكم دي فوا كي تشوفوا هكا الصفوريه هذه تقدروا تقطعوها، كون تقدروا تقطعوها كاع من الفوق، سي نورمال، سي تو افي نورمال. هذاك الجار كيما الشعر منا بلوس تنبت، منا تزيد تطيح. هي بلوس يطيحوا منايا بلوس لو طرون تاعها هدايا يزيد يكبر. قلت لكم كي النخله بصح لا تنتمي الى عائله النخليات، لا هذه اسباراغاسي، لا فامي دي اسباراغاسي. فوالا دونك اليوم انا شفت بليك هذه هي لا بلانت تكسر المحبس، هذا لازم نبدلو محبس، وهاد العمليه نديرها قدامكم. دونك فوالا هنا واش جبت محبس شويه كبير عليه، ماشي بزاف، يعني حلف هاد البو فريمون فوالا ماشي كبير عليه بزاف. وانا انا حبيت نديرها فيه هذا، صح يجيها شويه كبير، مي من ضرب 3 سنين ما نعاود لهاش المحبس باسكو عندها اون كرواسونس لونت. على بها نلقاو البري تاعها بزاف غالي، enfin moyennement cher، ماشي بزاف مي moyennement cher.
دونك هنايا حطيت لو غرافيي كما راكم تشوفوا pour bien drainer le pot ووجدت ثاني التراب. فوالا دونك ديبوتيوها. دونك لا ميثود دائما هكا. جيسبر راكم تشوفوا. فوالا هنا نشوفوا لو سيستيم راسينير. Il est vraiment développé, il est vraiment fourni. تشوفوا السيستم راسينير النظام الجدر تاعها فريمون شباب. لازم لها بلوس دو تير باش تقدر تاكل pour bouffer encore plus et se développer encore plus. donc نجيبو هذايا نديرو شويه تراب، نديرو شويه تراب لتحت. كنصوركم في الجاردان مي يا بوكو دو فون، وكاين ولاد الجيران هادوك ما يديروا بزاف الحس كما في الفيديو اللي فاتت. الحس وحاشاكم هذاك الكلب اللي ينبح ما بدينش الحل بزاف. دونك قلت يفو ميو نديرو حفصه في الكالم. انا نحب ندير في الجاردان من الله غالب. الجاردان لازم سوا نوض الصباح بكري ولا في الليل لا با لا لوميير. دونك هاي ليك نعمر جوست ان بو. دوك نشوف، دوك نحط لا بلانت ونشوف اسكو سي كوريكت با. ما بالكم كي تتعاملوا بهاديه لموا لها هاد الشعر الشباب باش هكا ما ديرونجيناش. سيو تكونوا فوالا باش نشوف ابوبري باش ما ديرونجينيش بزاف. نجي هكا جبرا بين نزيد لها تراب. المهم رانا درنا الغومبوطاج ماشي اون فوا ماشي زوج. دونك نزيد لها شويه نيبو الفوقه باش تطلع شويه. نحط ما وجدتش بزاف تراب. لازم تطلع شويه باسكو هي الصح كاع في الطون هذا تاعها يبان. فوالا فوالا ودوك نديرها تو لون، ندير لها التراب. هذه هي دونك فوالا باردون لاسبي تاعها. دونك ندير لها كاع التراب تو وشنو الحاجه اللي تطلبها. فوالا هذه سيت اون بلانت هما يعتبروها دانتيريور في البلايص اللي فيهم بزاف البرد. ياك هكا البلاصه اللي فيها بزاف البرد تعتبر نبته داخليه بيسك تحب السخانه بيسك لوريجين تاعها من المكسيك، وفي المكسيك في منطقه دافئه ولا شويه سخونه. دونك هذه تعتبر نبته داخليه كما تعتبر نبته خارجيه على حساب البلاصه اللي راكو فيها. وشنو هي واش ما تحبش الجليد في لي او بلاطو. هذه تولي نبته داخليه لازم تكون داخل الدار. تقدروا تخرجوها بيان سور في لابيل سيزون في الربيع وفي الصيف تقدروا تخرجوها. مي في الشتاء كي تحبط لا طومبيراتور تحت 10 درجات الي امبيراتيف باش تدخلوها للدار. وهذه هي الكومبوطاج تاعها ديروه سوا في الربيع كيما هذه درتو لها في الربيع ولا في الخريف. جامي ديروه لها في الغوبو فيجيتاتيف تاعها باسكو النبته كشغل راهي تريح ما تخلط واحد يريح ما تخلطوش فيه. دونك فوالا
قلت لكم تحب لي طومبيراتور إليفي، ومن داك السقيه ما لازمش تسقوها مليح. شوفوا هنايا تجبر ربي راهي بزاف مسقيه، اما تحب تسقي بزاف لي بلونط دونك سقوها جوست شويه، وتسقوها برك كي تكون التربه تاعها جافه كيما هاديه. شوفوا التربه تاعها جافه، في هاديه نسقي وكي نسقي ما نسقيش بزاف باسكو اصلا هي هنايا هي تخزن هنايا في هذايا تاعها راهي تخزن بزاف الماء هنا، تخزن الماء وتخزن المواد الغذائيه. دونك هذه هي. دونك تحبوا نكملوا معاكم نعملوها بالطريقه. انا درنا الغونبوطاج تحمروها البطاط حتى تلحق لهذا النيفو اللي راهي فيه هنايا. هذا مكان وقلت لكم الاعتناء تاعها ما تسقوهاش بزاف، هنايا مسقيه بزاف فوق الحد. شوفوا طلع لها شويه الماء دونك لا ما لازمش تسقى بزاف، واسباسي لي زاوزاج حتى تولي هكا ناشفه، حتى تولي ناشفه فريمون، راهي ناشفه حتى لتحت، حتى تولي هكا فريمون ناشفه باش تسقيوها. خاطرش هذه كون تبوريوها بالماء راحت، بصح باغ كونطخ ال ريزيست لا سيشاج. كون تخلوها بلا ما زعما تذوب كامل تاع اون فوا تسقوها ولا تعاود تتحايا غير بالعقل. دونك ما تخلوها يابسه بزاف، ما تخلوها مسقيه بزاف. دونك هذه هي اللي عنده اسئله بارابور لهاد لا بلونط، بارابور بلاك حاجه ما قلتهاش نسيتها ولا، خلوا لي دي كومونتير وبارطاجيو لي فيديو باش هكا يلحقوا اكبر عدد، ويلحقوا للناس اللي تحب هاد لا باسيون ولا هاد الهوايه ولا هاد الحب. انا نسميه حب بيسك النباتات تعتبر كائنات حيه، وشنو ما ديبلاسيش وما تمشيش. فوالا دونك هذه هي. تعيشوا بارطاجيو ولايكي، وان شاء الله لا عندكم كاش نبته حبيتو تهضروا لي عليها ولا ما كاش مشكل، خلوا لي ان كومونتير. نسيت باش نقول لكم بلي كمين داك الصيف فوز اسبيرجي غير شويه هكايا برك، غير شويه برك هكا. هذا مكان بيسك يحبوا لي بلونط يحبوا يتشمخوا شويه مي سون اكزاجيراسيون، بدون كيف نقولوا بدون اكثار ولا بدون مبالغه. هذه هي داكور. ان شاء الله الفيديو الجاي وين نهضروا على جو كخوا باش نكمل في السلسله تاع لي زاغاسيا. هنا راني خرجت لكم كاع النطاق باسكو حبيت بزاف لي دومونداو هاد لا فيديو، وبزاف لي يحبوا هاد لا بلونط، وانا هاد لا بلونط من النباتات المفضله تاعي، نحبها بزاف، على بها زربت ودرت لكم على هاد لا بلونط. فوالا سي اون بلونط كي ريزيستانت كي امبيليز لي زوندوا دانتيريور كوم ديكستيريور. في الاكستيريور كي تلقى روحها راهي تكبر وتولي كي النخله، ويزيد الجمال تاعها عن جمال، لا بوتي تاعها تزيد بالبزاف دان بوتي سوجي ان غران سوجي. بون هادو لي سوجي راهم هنا سي دي سوجي مويان اللي راهم صافا كبار، بصح كاين لي كبار عليهم. فوالا جيسبر تكونوا عجبتكم لا فيديو. على بروشين ميز امي، au revoir، تهلاو في وحدكم.